السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل بقى 14 رغيف حواوشي من نص كيلو لحمة مفرومة بس. احنا طبعا مستمرين في حملة التوفير. دلوقتي كده انا معايا نص كيلو بصل، يعني نص كيلو لحمة قدامها نص كيلو بصل. هفرم البصل كويس قوي وانعمه خالص، وبعد كده هفضيه في الصينية وندخل على الخطوة اللي بعديها. لو عجبكم الفيديو لايك وشير كتير، واشتراك في قناتي مطبخ شامع حلو وحادق، وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. دلوقتي كده انا بفضي البصل، وبعد كده معايا بقى كده كام حتة ليا حلوين ماشي، وكام قرن فلفل رومي على حراق، يعني حوالي 4 5 قرون كده فلفل رومي على حراق، وهنضربهم كويس وننعمهم قوي كده زي ما انتوا شايفين في الكبة. وبعد كده هفضيهم هما كمان في الصينية. بعد كده هيكون معايا بقى كوباية برغل نقعاها حوالي ساعتين وغسلاها كويس ومصفياها. هقوم ضيفاها بقى على الخليط اللي انا عملته الجميل دوت. ومعايا هنا نص كيلو اللحمة. هحط بقى عليه التوابل، 2 معلقة كبيرة كده بهارات حواوشي، طبعا دي اللي هتظبط لنا الطعم. معلقة بهارات لحمة، 2 معلقة ملح، معلقة شطة، معلقة فلفل اسود، ورشة جوز الطيب. وهنقلب بقى الخلطة الجميلة دي كده كلها مع بعضيها، وبعد كده هنرجع نحطهم كلهم في الكبة، وهنفرم الخليط ده كده كله مع بعضه. طبعا انا هحطه في الكبة على مرتين. بصوا بقى هتشوفوه بقى دلوقتي هيطلع تحفة بسم الله ما شاء الله. وعاوزة اقول لكم ان هو انضف طبعا من الحواوشي اللي بره، احنا ما نعرفش هما بيحطوا فيه ايه، فاللهم بارك يعني. احنا بنعمل الحاجة ببيتنا بنظافة، وبنبقى عارفين المكونات والحاجات اللي احنا حاطينها. والف هنا وشفا، يا ريت تجربوا الوصفات بتاعتي، يا رب تعجبكم وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم. هفرم اللحمه بقى على مرتين كده في الكبه علشان ما تبقاش تقيله عليها بس. وبعد كده بقى هما الحواوشي طبيعي بيحطوا بصل وبيحطوا فلفل وبيحطوا كل الكلام دوت، بالشغل بقى باي حاجه، بالعظم، باللي بيحطوه بيه، المهم انها تطلع في الاخر حواوشي. بصوا بقى الجمال، ده حواوشي ولا مش حواوشي يا متعلمين يا بتوع المدارس؟ بص بقى كده انا هحشي الرغيف بسم الله ما شاء الله. الرغيف هيتملي حلو قوي، وهامله كل جنب في الرغيف كده، مش هخلي فيه حته فاضيه عشان طبعا اللحمه بتكش وهو بيتعمل. هخلص كل الكميه بقى بالطريقه دي، وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه. بصوا بسم الله ما شاء الله بقى عملنا كام رغيف من نص كيلو لحمه مفرومه بس. هنا بقى كده معايا طاسه على النار، حطيت فيها كده معلقه زيت وسبتها تسخن، وبعد كده هنزل بقى بالعيش بتاعي فيها. هسويها كده تعتبر نص سوا على على الطاسه، وبعد كده بكون مولعه الفرن وبرص بقى كل اللي رغيفها كده في الصاج، بحيث ان هي تبقى سخنه وتقرمش بقى معايا شويه كده، يبقى طعمها وشكلها زي الحواوشي بتاع الشام. انا هعمل معاكم هنا كده رغيفين او 4 او حاجه، وبعد كده بقى هوريه لكم لما اخلص ان شاء الله. انا عايزه اعرف رايكم في التعليقات. الحواوشي هنا كده بيتحمر على جنب، بقلبه على الناحية التانية. لو حسيت ان الزيت اللي في الطاسة جف برضو بضيف معلقة وبكمل بيها كده، وبعد كده طبعا هدخله الفرن. طبعا ما تنسوش كام حتة اللي احنا حطيناهم دول، هيخلي طعم الحواوشي تحفة، وغير كده برضو هينزلوا الدهون بتاعتهم. بصوا بقى الحلاوة والجمال بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله كده تجربوه وتقولي رأيكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.